يا جماعة اليوم راح أعلمكم كيف تفتحوا سيارتكم إذا نسيانين المفتاح. تعال صور لي جوا، في حدا؟ أعمل لك نظرة بس جوا هيك من هون، ما في حدا لأنه في بعضهم قال في حدا جوا عم يفتح الباب. هي السيارة ها سكرناها، تمام؟ سكروا، ها سكر. تعال من هون لأنه لازم نبلش من باب الشوفير، من باب الشوفير. ها تمام، سكر. ها ها هي فتحناها، تمام؟ هي سكرناها، ها شايفين؟ ها هي المفاتيح هون، تمام؟ خليك ركز معي، بدك تبلش من باب الشوفير. 1 2 3 4، خليك عندك. 1 2 3، لف. نجي على هاد، 1 2، نجي لهون. شفتوا شلون؟ ولا حركة. لو فاتحوا بالريموت، هاي المفاتيح فوق، ها لو فاتحوا بالريموت بتضوي الغمازات ببين. فمشان إذا واحد نسي مفاتيحه يقضي حاجته يفتح السيارة وبيدعي لي، وموفقين.